السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناه كويزين سعاد. مرحبا بكم فيديو جديد، كنتمنوا تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده. اليوم الوصفه ديالنا غادي تكون عباره عن حلوى ديال غريبه ديال البهله. كتجي شيشه وغزاله وكتذوب في الفم. ان شاء الله تشوفوا معنا اليوم السر ديالها باش تجيكم غريبه شيشه وناجحه 100%. وبقاو معنا باش تشوفوا المكونات وطريقه التحضير. وكيف العاده اللي باقي ما اشترك في القناه يدخل يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله. وما تنساوناش بلي لايك ديالكم والتعاليق الايجابيه وتبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي عندكم اذا عجبكم. هنا بالنسبه للمقادير كنحتاجوا هنايا عندنا 250 غرام ديال الزبده ديال المارغرين لده، 2 كيسان ديال السنيده، 2 كيسان الزيت، 3 ديال الشرشيات ديال الخميره ازا، يعني واحد ديال 7 غرام، مجموع 21 غرام. شويه ديال الجنجلان، نص كاس هذيك الجنجلان، وشويه ديال النافع، اقول مرفه كبيره ما عمرها ومرفه صغيره ديال القرفه، وشرشيه ديال الفلان كراميل كبيره. حنا غنبيعو النص ديالها، هذا كيعطي واحد البنه مزيونه في الغريبيه، كتجي واحد المذاق فيها مزيون. انا اختياري، بغيتو ما تعملوش وانما كيعطي واحد المذاق مزيون، كتجي واحد المذاق فيها مزيون. غنعملو غير النص ديالها 25 غرام. 25 غرام، هذه 50 غرام فيها. والدقيق هنا عندنا كيلو. دابا غنبداو ان شاء الله. يلا على بركه الله. ندير الطحين دابا بغا ربلناه هنايا، نحطو الطحين، السكر، يعني عملنا غير النص ديالها. القرفه دابا نخلطو هاد النواشف مع بعض يسكننا. هنا نسينا ما قلنا لكم شي واحد قبيصه د الملاح، هيا عاد عملناها. نسينا ما قلنا لكم شي، يعني الملاح كتعوض المذاق، الحلوى ضروريه. نحطو الجنجلان، نحطو النافع، الزبده دمجت. هنا نقمص بصواب هاد الزبده حتى كتدخل مع الطحينه الزبده مزيان. عاد كنضيفو الزيت، نعملو الخميره ديما خصكم تغربلوها باش متبقاوش فيها ديك الكواوري بقاو في الحلوى كيعذبوكم. ندخلو ديك الزبده مزيان في الدقيق بسوا هيدا، صافي نضيفو الزيت، كتجي مزيونه بهاد الكراميل، كيعطي واحد المذاق مزيون، يجي شي غير ديك المذاق د الزيت والزبده. عندي الزيت، نزيدو
نزيدو هاد الزيت اللي باقي. كتبقاو تدخلوا معاه الزيت مزيان حتى كتلبع، حتى كتبقى تكور كوفيته، كتبغي تبقى تكور في يدكم عاد كتحلفوها صافي يعني نجحت. هنا كتبقى تلبدو تدخلوا فيها داك الزيت مزيان ديك الزبده حتى كتلبى هيدا، حتى كتبقى تجربوها. اذا كتشوفوا واش كتبقى تعملوها بيدكم هيدا، الا شفتوها بغات تكور كتعرفوها صافي ناجحه. خصكم تدخلوا فيها ديك الزبده مزيان حتى كتلبى وكتشبر. هاهي دابا دلكناها، دخلنا فيها ديك الزيت والزبده مزيان حتى كتبقى تلبى. ها ملي تشوفوها بدات كتلبى هيدا تعرفوها ناجحه صافي، عرفوها ملي كتبقى تكور هيدا صافي. هاهي من عملنا وراق الفرن، يمكن لكم ديروها بالزيت وصافي. الحق من الاحسن تعملوا هاد وراق الفرن احسن. دابا معايا دابا غريبه، نتوما كتعرفوا حساسه، خصها ضروري يكون عندها وراق الفرن في الطاوه دخلوها الفرن. في هاد المرحله دي حنا عندنا الفرن مشعل من فوق ومن تحت، كنسخنوه مزيان والساعه كندخلوه كنطفيوه من فوق ومن تحت وكنخليوه من فوق. ملي كنشوفوها تشققت ديك الساعه كنتشققت كامله، ولا شفتوا واحد الجهه باقا كتقلبوا اللاطه جهه اخرى. ملي كتشقق كامله ديك الساعه كتطفوها فوق وتشعلوها من تحت حتى كتشوفوها طابت وتحمرت وكتخرجوها. تحمروها شي بزاف. ماشي كبيره بزاف، معوطه باش ملي كتسيح ما تجيش كبيره بزاف. ها حنا دابا كملناها، دابا غندخلوها في الفرن. خرجتنا 61 حبه، ماشي على حساب. المهم ما تقيوهاش كبيره، عملوها معوطه باش كتغلي معوطه، ما تجيش كبيره وما تجيش صغيره بزاف، معوطه. طيبنا وخرجناها. هانتوما شعلنا الفرن من فوق ومن تحت مزيان سخان مزيان. ملي دخلناها طفينا من فوق وخلينا غير من تحت، عملناها العافيه فوق منا حتى تشقت، وديك الساعه طلعناها فوق العافيه، حنينا العافيه ومنا فوق العافيه ومن تحت منا. ايوا بالضبط الخطر ديالها يعني ملي تشقوا طلعوها فوق العافيه خصكم تحنيو العافيه، حني ولا وخليوها طيب على الخطر ديالها.